Dans cet épisode de Café Eco, on va parler du taux moyen de plusieurs placements. Salam alaikum. باش تفهموا التو موان بغيتكم تكتبوا معايا ليكزومبل اللي غنعطيكم دابا، اوكي؟ عندي 3 كابيتaux C1, C2, C3 placés pendant des périodes différentes G1, G2, G3 يعني كل période ديالو مثلا عندك كابيتال placé pendant 40 jours هذا 20 jours هذا on va dire 150 jours etc etc avec des taux différents. هذا الطو ديالو مثلا 10% هذا الطو ديالو 5% هذا الطو ديالو مثلا واحد 7%. سي بون طو ديفيرون. الا بغيت الانتيري جلوبال هو الانتيري ديال الكابيتال الاولاني بلس الانتيري ديال الكابيتال الثاني بلس الانتيري ديال الكابيتال الثالث. والفورمول ديال الانتيري عطيتها لكم في الانتروداكسيون شوفوها اللي هي سي كابيتال فوا لا ديغي ديالو فوا الطو divisé par 36000 حيت خدام على الايام. اوكي هنا نخدم بنفس المقام غتبقى عندي 36000. سي بون. الفكره ديال الطو موين ليدي هو نغومبلاسي هاد لي طو ديفيرون كيما قلت لكم هادو لي طو ديفيرون هذا 7% مثلا هذا 9% هذا 11% نعاودو بنفس لو طو غنسميو الطو موين وغيعطيني نفس الانتيغي جلوبال. هادشي اللي غادي ندير نعاودو بنفس لو طو ويعطيني نفس الانتيغي جلوبال. ما تبقاش عندي تي 1 تي 2 تي 3 مي طو موين نفس الطو. سي بون. شنو غندير دابا؟ قلت خصو يعطيني نفس الانتيغي جلوبال يعني غنساوي هاد ليكواسيون مع هاد ليكواسيون اللي عندي غتبقى عندي هاد الشكل. اوكي سي 1 جي 1 في تي 1 اكسيتيرا كتساوي سي 1 جي 1 في تي 1 بلس سي 2 جي 2 في تي 2 بلس سي 3 جي 3 تي 3. هنا سهله باش تجبد تي 1 نعمل هنا بالتي 1 طو موين تبقى عندي C1 G1 plus C2 G2 plus C3 G3 هذيك لا بارتي ريست انشونجي. اوكي طو موين شنو كيساوي في هذه الحاله؟ هاد لا بارتي كامله C1 G1 T1 اكسيتيرا مقسومه على هاد لا بارتي ديالي. سي بون. هذا هو الكالكول ديال تي طو موين بور جينيراليزي الفورمول جينيرال نخدم على بليزيور كابيتو كا فاريون دو ا ان في هذه الحاله ديالنا كا فاريون دو ا 3 عندي 3 بلاسمون. سي بون. دابا انا فورمول جينيرال هي سي كاف جي كاف تي كا على حساب لي كابيتو ديالك لي جور ولي طو ديالهم مقسومه على سي كا جي كا. سي بون. فورمول اللي نخدموها بزاف نخدمو جينيرالمون 3 كابيتو. اوكي شوفوا دابا اون ابليكاسيون اللي معاك باش نفهموا اكثر الكونسيبت ديال لي طو موين. قبل ما نعطيكم لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس حبسوا الفيديو تيليشارجيو ليكزارسيس حاولوا تخدموه اون فوا ابري تبعوا معايا. اوكي في هذا ليكزارسيس قالوا لي كالكولي لو طو موين دي بلاسمون سويفون. اول بلاسمون ان كابيتال 3500 درهم placé pendant 45 jours à un taux de 8%. Le capital الثاني 6000 درهم placé pendant 50 jours à 6%. Le capital الثالث 20 000 dirhams placé à 60 jours à un taux de 10%. هنا درت لكم رابيل ديال الميثود طو موين عندي 3 كابيتو دونك C1 C2 C3 مضروبه في لي بيريود ديالهم في لي طو ديالهم مقسومه على C1 G1 اكسيتيرا اكسيتيرا. سهله يسوي جوست دابليكي لا ميثود ياك. غتولي عندي الكابيتال الاولاني هو 3500 درهم مضروبه في البيريود ديالو 45 جور مضروبه في الطو ديالو اللي هو 8% بلس الكابيتال الثاني 6000 درهم مضروبه في نومبر جور ديالو 50 مضروبه في الطو اللي هو 6%. اوكي بلس كابيتال الثالث 20000 درهم مضروبه 60 جور مضروبه في 10%. اوكي نقسم هادشي كامل على هنا ما بقاش ناخذ لو طو دونك 3500 فوا جي 1 ديالوني فوا 45 جور بلس كابيتال ثاني 6000 درهم بلس بيريود ديالو 50 جور بلس كابيتال ثالث 20000
dirhams fois 60 jours. Ok. ملي غتحسبوها تلقاو الطو موين كيساوي 9,08%. سي بون حيت انا خليتهم بلا بورسونتاج بلا ما قسمت على 100. اوكي هذا اكزرسيس سامبل. في الاكزرسيس اللي غنشوفو من بعد ان شاء الله من بعد غنديرو دي كوريكسيون دي زيكزامان وهادشي اللي غتلقاو في لي زيكزامان ديالكم ما كيعطيوكمش كا سامبل بحال هكا. بعد ما كيعطيك الطو موين قلب على بيريود ديالو ديال البيريود ديال الكابيتال الاولاني او الطو ديال الكابيتال الثاني اكسيتيرا. مي الفورمول راه فورمول وحده. اوكي. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de nous suivre sur notre chaîne YouTube et de nous suivre sur notre page Café Eco, page Facebook.